راجع بكره، انا رايح راجع. okay، امثال امثال، هاي القصة كلها. كل الأمثال، كل الامثال كانت تنقال. شو كانت تنقال؟ ضلت لهلا حكاية بالبال. كل الموضوع مرئي ومسموع. تلفزيون وراديو يعني. بيذكر فيها بعيدة كرمال. كرمال الله خليك معي مركز. لو فينا نعيشها يحرق حريشة، شو كانت صح وصعبة وتنقال. لا لأنه يعني إذا بدك ركزت ما بتربح. أمثال الكلمة، أمثال الصحة على قلبك، أمثال الجيرة وأمثال المال. على سيرة المال ايه وكم مشوار، كم سؤال يعني بتعيد معنا ومع هالأمثال. ما هي هيك هيك شبيك لبيك وبتمثل معنا بيتغير حال. طبيعي، ما دوام الحال من المحال.